السلام عليكم ومرحبا بكم في هذه الحصه ديال اليوغا. سميتي كنزه بن موسى. وكنقترح عليكم اليوم واحد الحصه هي سهله. كلشي مكلو يديرها. غادي تحتاج الا كانوا ركبات كيضروك ولا الظهر كيضرك، يمكن غادي تحتاج خديه تكون شويه كبيره شويه غليظه، واحد الغطاء وواحد الفولاغ الا كان عندك في الدار. الا بغيتي تمشي دير ستوب في لا فيديو، دير بوز وسير جيب هادشي كامل وعاود رجع معنا. الوغ غادي نقترح عليك في هاد الحصه هادي الا ممكن تسد عينيك توت لا سيونس الا مكليك من الاول حتى الاخر. علاش؟ باش تعاون التفكير ديالك يعاود يرجع لجسمك والذات ديالك، حيت في اغلبيه الحال كيكون التفكير ديالنا على برا، في الحوايج اللي كيكونوا على برا. ووقت بسيط اللي كندوزو حنا مع الداخل ديالنا مع الباطن ديالنا. دونك الا حاولتي تسد عينيك ملي تكون كدير هاد لا براتيك معنا، غادي تشوف، غادي تلاحظ بان هاد العينين مسدودين كيعاونك باش تكونيكتا مع الجسم ديالك وتعاونو يرتاح. هذا هو الهدف ديال هاد لا سيونس. دونك الا بغيتي غادي نوقفو برجلينا شويه محلولين تقريبا في العرض ديال لي انش هنايا، وغتخلي يديك يطيحوا للارض وغادي تسد عينيك. غادي تحاول تخلي يديك يطيحوا للارض، الكتاف يطيحوا للارض بحال يديك ولاو تقال بزاف، وحس برجليك في الارض، حس بالارض. وإلا بغيتي يمكن لك دير دي بالونسمون بحال كطيح القدام وكتعاود ترجع للور غير بشي شويه باش تحس برجليك في الارض. خلي الوجه ديالك يرتاح، العينين ديالك يرتاحوا. وعاود رجع واقف ولا رجعي واقفه. خلي يديك ثقيلين. غادي تهز يديك بجوج الفوق، قرب اليدين، وغادي تانتر كروازي لي دي دوا بحال غادي تلصق يديك صبعان كاملين، وغادي تدور يديك اتجاه السماء. غتاخد تنفيسه كبيره وغادي تحاول تلاصق يديك مع السقف، ومن بعد غادي تخرج النفس من يفك وغادي تخلي غير الكتاف يهبطوا، اليدين يبقاو الفوق. عاوتاني مره اخرى تنفيسه كبيره وحس بليتيغمون في الكرش ديالك، في العظومه ديالك، وخرج النفس وخلي الكتاف يطيحوا. نعاودوها مره ثالثه، نفيسه كبيره كبيره، دفع برجليك في الارض وحاول تكبر راسك اكثر ممكن، ومن بعد خلي الكتاف يطيحوا، خلي اليدين يطيحوا للارض، وحس بالذات ديالك، الكرش ديالك، لو بوست، لا بواترين. خلي عينيك مسدودين الا بغيتي، وعاوتاني دير يديك في السماء، عاوتاني قيس يديك ما بيناتهم. وهاد المره غادي تشد الصبعان ديالك كاملين وغادي تخلي الصبعان الثانيين محلولين، والصبعان الاولين غادي تكروازيهم بحال غادي تحاول تسد على يديك بجوجهم. خذ نفيسه كبيره و étirer les bras vers le ciel، ومن بعد غادي تخرج النفس، غادي طيح الجسم ديالك على يدك اليمنى. غادي تدفع لي انج ديالك على اليسار بحال غادي دير الثقل ديال الذات كامله على رجلك اليسرى. الوجه ديالك ديما ريبوزي ريلاشي، الفم ديالك ريلاشي مطلوق، ودفع لي انج ديالك على اليسار، وعاود رجع دو دوسمون. وخلي يديك يطيحوا للارض،
وغير حس بالذات ديالك، حس بالجهه اليمنيه والجهه اليسريه ديال الذات ديالك كامله، وحس الا بان لك شي فرق بيناتهم. عاوتاني غادي نديرو يدينا اتجاه السماء، نلاصقو يدينا ونخليو السبعان الثانيين واقفين، ونشدو مزيان على السبعان كاملين. خد نفسه كبيره وإيتي غير اللي بغا. ومني تخرج النفس غادي طيح الجسم ديالك على الجهه اليسريه. حس بهاد الجهه اليمنيه كامله ديال ذاتك كتأيتي، راه بحال كتكبر. ندير تو لو بوا على الرجل اليمنيه، الثقل ديال الجسم ديالك كامل على الرجل اليمنيه، وحس بليتيرمون في هاد الجهه دي كامله ديال ذاتك. وترجع بشويه بشويه حتى ترجع لا فيرتيكال. ملي ترجع لا فيرتيكال خلي يديك يطيحوا الارض، وحس بحال درتي لي سباس في الذات ديالك. خد نفسه وغادي تطيح راسك على الجهه اليمنيه، وغادي تخرج النفس من نفك. خلي راسي تقال على الجهه اليمنيه، وغادي تحس بالجهه اليسريه ديال عنقك كيتأثر. الوجه ديالك ديما مهدن. غادي تهز اليد اليمنيه ديالك وغادي تحطها فوق الودن اليسريه، وغادي تقل شي شويه بيدك على الراس ديالك، وغادي تحس بلي تيرمون في ديك الجهه ديال عنقك حتى الكتف ديالك. خلي راسك طايح وخلي يديك طيح في الارض، وبشويه غادي تاخذ واحد النفسه وغادي تعاود ترد راسك بشويه حتى للسون، حتى تحس بالراس ديالك محطوطه فوق السلسول ديالك. ومن بعد غادي تخرج النفس وغادي تحس بداك الجهه اليسريه ديال العنق ديالك وتقارنها مع الجهه اليمنيه. عاوتاني خد نفسه، غادي تخرج النفس، غادي طيح الراس ديالك على الجهه اليسريه ديالك، وغادي تحس بداك الجهه اليمنيه ديال العنق ديالك حتى الكتف اليمين. خلي كرشك مطلوق ويديك مطلوقين، كتافك مطلوقين، وجهك مطلوق. وغادي تهز اليد اليسريه ديالك وغادي تحطها فوق الودن اليمنيه. غادي تقل شي شويه يديك على راسك، وغادي تحس هاد لي سباس اللي كدير في هاد الجهه هادي ديال الذات ديالك، الجهه اللي كتاخذ بزاف ديال ستريس ديال النهار. خلي راسك طايح وخلي يديك اليسريه طيح، وبشويه خد نفسه ورد راسك للسونتر بشويه بشويه بشويه. وملي راسك يكون مقاد مع السلسول ديالك مكيفت، تخرج النفس وتحس هاد الجهه ديال العنق ديالك. مرة اخرى خد نفسه. ملي تخرج النفس غادي تطيح راسك للارض. خلي راسك يتقال، غادي تخلي يديك حتى هما يتقالوا، وغادي تني ركبات، وغادي تحاول تهبط راسك للارض بشويه بشويه بالاحساس ديال السلسول ديالك كيتلوى، يديك كيتقالوا الكتاف كيتقالوا، الراس كيتقال، وكتهبط للارض ركبات شي شويه متنيين. هبط حتى الماكسيموم ديالك، حتى الجهد ديالك ديال اليوم، ما يهمش الا يديك قاسو الارض ولا ما قاسوش الارض. وخلي راسك يطيح في الارض، وخلي يديك يطيحوا في الارض. غادي تقبض لو كود غوش اليسري بيديك اليمنيه، بحال غادي تقبض لي دو كود بحال كنتي قابض ان بيبي.
خلي راسك يطيح في الارض وحس بالثقل ديال يديك يطيحوا في الارض، وحس بليتيغمون ديال السلسول ديالك، لي موسكل كاملين ديال الظهر ديالك كيترولاشاو كيتيراو كيطلقوا. خذ نفسه كبيره وملي تخرج النفس غادي تلقى يديك. الا كانوا يديك قراب على رجليك غادي دير يديك تحت من الاصبع ديال رجليك، ولا كانوا يديك بعاد من الارض غادي تاخذ الفولار وغادي ديرو تحت عند ديال رجليك وغادي تقبط الفولار ديالك. خلي راسك يطيح في الارض وخلي كرشك كلها مطلوقه، غادي تستعمل غير يديك باش تيري على الفولار ولا على رجليك الا كانوا يديك تحت من رجليك، وغادي تيري غتستعمل غير الجهد ديال اليدين ديالك باش تيري لا كولان السلسول ديالك. خلي وجهك مطلوق، خلي كرشك مطلوقه، خلي التحت ديال السلسول ديالك التحت ديال الظهر ديالك كومبليتوم مطلوق. دابا غادي تحل الكتاف ديالك وغادي تشوف هاد لي سباس اللي كتخلي العنق ديالك باش يمكن له يتحرك بسهوله. خلي الكتاف ديالك محلولين مزيان وعاوتاني حاول تيري شي شويه، مازال جر مازال شويه وغادي تطلق الفولار ولا غادي تخرج يديك من رجليك. غادي تحط يديك في الركاب ديالك الركيبات ديالك ولا لي كويس الفخاد، غادي تدفع بيديك على الفخاد ديالك، تستعمل يديك باش تدفع وغادي تعاود تطلع بالظهر ديالك مدور. غادي تطلع بشويه بشويه حتى تحس بالسلسول ديالك كيتعاود يتقاد، وحتى تحس بالراس ديالك كتحط فوق السلسول ديالك فوق الظهر ديالك. وغادي تحس هاد الجهه كامله ديال الظهر ديالك. الا كانوا عينيك مسدودين يمكن لك تحلهم. الا كان عندك الفولاغ تحت من رجليك ارجع شويه للور ولا حيدو. خلي رجليك محلولين بحال هكا وغادي تهز القدم ديال الرجل اليمنيه وغادير بحال غادي دير الثقل ديال كامل على الصباع ديال رجلك اليمنيه، وغادي تحس بهذوك لي زارتيكولاسيون كيتيراو ديال الصبعان ديال رجليك بحال كدير هذا لو موفمون ديال كتمشي وكترجع. وغادي تحاول تشوف في الارض وغادي تلقى شي حاجه في الارض سواء في الزربيه شي موتيف ديالها ولا الارض شي حاجه اللي بغيتي تبقى كتشوف فيها، وبحال دير الافكار ديالك كاملين في داك المحل بحال غادي تكونسونطرا مع هذاك لو بوين. دابا غادي تحس بالرجل اليسريه ديالك في الارض، وغادي تحس بلا يمكن لك تدفع في الارض برجليك، وغادي تحس بالرجل كامله بحال كتولي صحيحه بحال كتولي صحيحه باش يمكن لها تخلي الفوقاني ديال الجسم ديالك يتيرا اتجاه السقف بحال كتحاول تلاصق الراس ديالك مع السقف فوق منك. حاول تكبر بحال غادي تطوال وخليك كتشوف هذيك النقطه الزربيه ولا في الارض رجليك اليسريه شادك مزيان والجسم ديالك كامل ميتيغي فيغ لو، وغادي تطلق الرجل اليمنى ديالك القدام. غادي تهز رجليك من الارض وغادي تحاول تطلق رجليك ماكسيموم. خليك مكونسونطري مع هذا البوين باش ما تطيحش. خلي يديك مطلوقين وجهك مطلوق، خليك ديما ميتيري راسك اتجاه السقف. وغادي تني الركبه وغادي تعاود تحط رجليك وتسد عينيك وغادي تحس بالجهه اليسريه ديال الذات ديالك. كتحس بهذا لو موفمون، يمكن كتحس دي فلويد، يمكن كتحس بحال الانرجي طاقه
الجهه اليمنيه والجهه اليسريه وشوف واش كاين شي فرق. يا عاوتاني حل عينيك وغادي تهز القدم ديال الرجل اليسريه وكذلك انت كدير هاد لي بوتي موفمون دو فاي فيان باش تحس بلارتيكولاسيون ديال الرجلين ديالك، تحس بهم يتأثراو. خلي يديك مطلوقين وجهك مطلوق. دابا غادي تشوف في هذاك لو بوين اللي كنتي لقيتي قبيله في الارض ولا فوق السربيه، غادي تحس برجليك اليمنيه في الارض وغادي تدفع على الارض برجليك اليمنيه بحال غادي توقف الرجل كامله، كتحس بها كتزير وكتعاونك باش توقف وباش تحاول تاثيري الراس ديالك تجاه السقف. خليك في هاد ليليفاسيون هادي وغادي تهز رجليك اليسريه، خليك مكونسونطري مع هذاك لو بوين وغادي تاثيري، غادي تطلق الرجل ديالك اليسريه للامام. خليك ديما كتدفع الارض برجليك، كتحاول تكبر وغادي تني الركبه وتحت رجليك وتسد عينيك باش تحس بجوج جهات ديال الذات ديالك. واش حسيتي شي موفمون، شي حاجه qui circule dans le corps؟ عاوتاني خد نفيسه، خلي عينيك مسدودين الا بغيتي، ملي غادي تخرج النفس غطيح راسك للارض. غادي تني الركبات، غتخلي راسك ثقيل ويديك ثقيلين وغادي تهبط اتجاه الارض. ممكن تني الركبات ديالك بزاف حتى تحس بيديك كيقيسوا في الارض وغتحط الركبه مورا الاخرى في الارض، ركابي محلولين وغادي تجمع الصبعان ديال رجليك وغادي تجيب لي فيسي ديالك على القدم وغادي تحاولي تحط الراس ديالك في الارض. الا كانت هذا بوستور شويه صعيبه غادي يمكنلك تاخذ هاد الخديه الكبيره ودير نفس العمليه وتحاول تهبط الارض. الا بغيتي يمكنلك تزيد خديه واحده اخرى تحسن راسك. جيب لي فيسي فيغ لي طالون فيغ الركبات وخلي راسك فين ما كان في الخديه ولا في الارض، وغادي تحس بيديك في الارض وغادي تحاول تزيد بالصبعان ديالك لقدام وغادي تحس لي زيبول ديالك بالكتاف ديالك كيتاثيرا وخلي الكرش ديالك محلوله ولو با دو دو حتى هو محلول، رجليك محلولين. بقا كتزيد لقدام وانت كتحس كتحسي بهاد ليتيرمون. حس البشره ديال الذات ديالك كتاثيرا، حسي العضلات كيتاثيراو. غادي تخلي الصبعان ديال يديك اليمنيه في الارض وغادي تحاولي تهزي لو بواني vers le ciel. غير لو بواني وخلي اليدين محطوطين في الارض. غادي تحس الكتف ديالك كيتاثر بحال كتحاول تهز الكتف ديالك الفوق. اي تو دوسمون غادي تعاود تحط يديك اليمنيه. دابا غادي تهز لو بواني ديال يديك اليسريه وتحس ليتيرمون توت ليبول غوش. الكتف اليسري حاول تطلع الكتف للسما وتحس بهذاك ليتيرمون. وغادي تعاود تحط الكتف ديالك واليد ديالك وغادي تجلسي يديك تجاه الوجه ديالك، دفع الارض بيديك باش تحاول تعاود تنوض. راسك ثقيل في الارض والظهر ديالك مدور. خلي راسك طايح في الارض وحط يديك في الركبات وغادي تقبض ركابي مزيان بيديك وغادي تحاول تجيب الثقل ديال الذات ديالك للور.
وغدير لا ريزيستانس بيديك تبقاو قابطين في ركابي، والدات ديالك والثقل ديال الدات ديالك غادي تجيبو للور، غادي تحس بالظهر ديالك كامل كيرتاح. خلي راسك ثقيل في الارض، وغادي تطلق شي شويه الثقل ديال الذات ديالك شويه لقدام. خلي راسك طايح للارض وغادي تدفع بيديك باش تحاول تطلع، تعاود ترجع لا بوزيسيون اسيز. وغادي تحس بالظهر ديالك بالكتاف ديالك. وغيمكن لك تحل عينيك ودير يديك في الارض هكا بحال شي طبله، بوستور دو لا تابل، وغادي تزيد يديك شي شويه للقدام. دور الصبعان ديال رجليك للارض وغادي تطلع لي فيسي تجاه السقف. خلي ركابي متنيين وخلي راسك يطيح في الارض ثقيل. غادي تحاول تحل الكتاف ديالك باش تخلي لا نوك ديالك شويه ليبر. وغادي تدفع بيديك باش تحاول تجيب لي فيسي بحال غادي تحاول تقربهم لو بلافون. خلي الكتاف محلولين، الراس ديما سوبل. من بعد غادي تحاول تطلق رجليك او ماكسيموم، دفع بيديك، خلي الركبات شويه متنيين وحاول تجيب لي فيسي او ماكسيموم اتجاه السقف. لي زيبول توجور اوفيرت. حاول تاخد جوج ديال التنفيسات. خلي وجهك مطلوق، الفم ديالك مطلوق، عينيك مطلوقين. وغادي تهبط ركابك في الارض وغادي تجيب لي فيسي فيغ لي تالون وجبها في الارض. الا بغيتي ممكن تجيب يديك تجاه رجليك وتخلي الكتاف ديالك يطيحو. جيب يديك فوق لو طابي، دفع الارض بيديك وعاود طلع الفوقاني ديال الجسم ديالك. حل عينيك الا كانوا مسدودين. وعاوتاني غادي تاخد هاد لا بوستور ديال لا طابل اللي بدينا نديرو قبيله. يديك يكونوا تحت من الكتاف ديالك وركابي تحت من لي اونش ديالك. غادي تخلي الكرش ديالك طيح في الارض والسلسول ديالك بحال كيدير اون بيتيت كور، بحال كيطيح في الارض. خلي راسك شويه مهزوز ولكن ماشي بزاف. غادي تحل الكتاف ديالك باش تخلي شويه ديال البلاصه لا نوك ديالك، العنق ديالك. الا بغيتي يمكن لك تدور رجليك في الارض، صبعاتك الارض. خلي الوجه ديالك غلاشي. ودابا غادي تحاول تخلي الكرش ديالك طيح للارض وغادي ترتاح لي موسكل كاملين ديال الكرش ديالك، بحال كتخلي البشره ديال الكرش ديالك كطيح في الارض، بحال كتخلي طول لي زورغان يطيحوا في الارض. دابا غادي تحاول طلع راسك للارض وطلع لي فيسي تاهم، طلع راسك للسقف وطلع لي فيسي تاهما للسقف، بحال كتحاول طيح كرشكم ماكسيموم للارض. خلي كتافك محلولين وتنفس كبير، طلق الكرش. وملي تخرج النفس من يفك خلي راسك يطيح الارض بشويه وخلي السلسول ديالك يعاود ياخد une autre forme وخليه يمشي لاغوندي. غادي تخلي راسك يطيح في الارض كومبليتوم كلو. غادي ترجع للور شي شويه باليدين ديالك. غادي تحس باليدين ديالك في الارض وغادي تحس بالركابي ديالك في الارض. غادي تدفع بيديك وغادي تدفع بالركابي ديالك وغادي تحاول دير لو دو رون.
غادي تدفع وغادي تحس بلي موسكل ديال الظهر ديالك كيتاتيراو. حاول تدخل كرشك باش تعاون شي شويه، دفع بيديك ودفع بالركابي ديالك، خلي راسك طايحه في الارض. وغادي تعاود ترجع بشويه. السلسول كيعاود ياخد لا فورم ديالو، الراس ديالك كيتقعد، وغادي تجيب لي فيسي فيغ لي طالون، غادي تحط الجبهه ديالك في الارض، وغادي دير يديك تجاه رجليك، خلي الكتاف يطيحو في الارض. عاود جيب يديك تجاه وجهك، دفع الارض بيديك وطلع للفوق، طلع لا بارتي سوبيريور دو كور. بيان. غادي دير الكرش ديالك في الارض، لي كود غادي يكونوا في السول. بيان. يمكن لك تخلي عينيك محلولين ولا مسدودين كيما بغيتي. هز رجليك اليمنيه وحاول تجيبها للور شي شويه، ومن بعد دير لا ميم شوز برجليك اليسريه، جيبها للور. بيان. غادي تسد عينيك الا مكلك دابا، وغادي تخلي الوجه ديالك يرتاح. بيان. غادي تحس بلي كود في الارض، غادي تحس بيديك في الارض، وغادي تحس بانهم كيستحملوا ثقل ديال الجسم ديالك، ديال الفوقاني ديال الجسم ديالك. وغادي تجيب الانتباه ديالك لهاد لابارتي ديال الجسم ديالك اللي غاديه من الكرش حتى لرجليك، حتى الصبعان ديال رجليك. هاد النص هذا ديال الجسم ديالك بحال غادي تحاول تطلق هاد النص هذا كامل في الارض. غادي تطلق رجليك، غادي تطلق لي مولي، غادي تطلق الركيبات، غادي تطلق لي كويس والكرش ولي فيسيي. بحال هاد لا ريجيون هادي كامله، هاد لا زون هادي كامله ثقيله في الارض. ودابا غادي تدفع بلي كود ديالك وغادي تحاول تحل الصدر ديالك، بحال كتحل شي شرجم. راسك شي شويه غادي تمشي للور، وغتحس بالسلسول ديالك كي سو كروز. حل لا بويترين، حل الصدر ديالك au maximum. وغادي تعاود ترجع بشويه تو دوسمون. غادي تحط اون جو au sol، وغادي ترتاح وتنفس. الذات ديالك كلها مرتاحه في الارض. خذ مازال جوج ديال التنفيسات، وخلي الثقل ديال الذات ديالك طيح في الارض. عاوتاني واحد التنفيسه، خذ وقتك. غادي تحاول تحط يديك في الارض، غتدفع بيديك وغادي تحاول تنعس على ظهرك. غتخلي الركيبات متنيين ورجليك في الارض. غادي تحل رجليك، غادي تحلهم تقريبا العرض ديال لي اونش ديالك. وغادي تخلي يديك في الارض، لي بوم ديال لي مان تجاه السقف ديالك، باش تخلي الكتاف ديالك يطيحوا في الارض، وتخلي الصدر ديالك يكون غولاشي. خذ واحد جوج ديال التنفيسات، وغادي تحاول تخلي الثقل ديال الذات ديالك طيح في الارض ملي غادي تخرج النفس. عاوتاني واحد التنفيسه، خذ وقتك.
عينيك مسدودين الى ممكن، وغادي تهز رجليك اليمنيه وغادي تاخد الركبه اليمنيه بيديك اليمنيه، ومن غادي تاخد الركبه اليسريه بيديك اليسريه، يعني غادي تقبطهم بجوج. غادي تحل الركابي باش تخلي شويه البلاصه للكرش ديالك، وغادي تيري باليدين ديالك على ركابي اتجاه الكتف ديالك. يعني غادي تحس بهاد لا ريجيون ديال الظهر ديالك، هاد لا زون السفليه ديال الظهر ديالك كتحس بها كتاثيرها مع حدك، كتستعمل يديك باش تجر على الركابي ديالك اتجاه الكتاف ديالك. يعني خلي الكرش ديالك مرتاحه، غير اليدين ديالك اللي خدامين كيتيريو على الركابي ديالك. يعني وغادي تطلق ركابي، طلق يديك، وليني غادي تهز رجليك اتجاه السقف. يعني خلي ركابي شي شويه متنيه، غير شي شويه، وغادي تحس بالكرش ديالك، بهاد لا زون، هاد لا ريجيون، هاد المحل هذا كامل ديال الكرش ديالك من الفوق حتى لتحت. وغادي تحاول دير ان بيتي بالانسي، بحال غادي تجيب رجليك القدام واللور، وليني غادي دير هاد الموفمون هذا بشويه اتقل ممكن باش يمكن لك تحس بهاد لي موسكل ديال لي زابدومينو في الكرش ديالك، باش تحس بهم لان هما اللي كيعاونوك ملي كتبغي تمشى مثلا، ملي كتبغي تنوض من شي محل، كتكون جالس وكتعاود تنوض. هاد لي موسكل هادو هما اللي كيعاونوك باش تكون واقفه. يعني حاول تمشي بشويه برجليك لو مينيموم بوسيبل باش يمكن لك تحس بهاد لي موسكل، وحاول تهبط او ماكسيموم. خذ وقتك وعاود رجع بشويه، خلي الوجه ديالك مطلوق ويديك مطلوقين، خلي الكتاف يطيحوا في الارض. حس بهاد لي زابدومينو، سير الماكسيموم ديالك. ولا كنتي راجع خذ وقتك، وملي ترجع لا فيرتيكال شويه عليك، غادي تني ركبه مورا الاخرى، وغادي تحط رجل مورا رجل في الارض. يعني خلي رجليك مفرقين، وغادي تلاصق الركابي ديالك. يعني غادي تحس هذيك لا ريجيون ديال السفليه ديال الظهر ديالك، غادي تحس بها مرتاحه. غادي تخلي الثقل ديال الذات ديالك كامل طيح في الارض. خذ واحد جوج ديال التنفسات بالاحساس ديال الذات ديالك كامله. غادي تقرب رجليك وغادي تدور الجهه اللي بغيتي، اليسريه ولا اليمنيه. غادي تحل عينيك شي شويه غير باش تجيب الكوسان، ديك الخديه اللي هضرنا عليها قبيله. غادي تجلس وغادير هاد الخديه في اللور ديال الظهر ديالك. يمكن لك تخلي رجليك متنيين بحال هكا، ولا يمكن لك تطلق رجليك، ولا يمكن لك دير رجليك بحال هكا اون بابيون. الا بغيتي اون بابيون حاول دير شي خديات صغار تحت من رجليك، تحت من لي كويس. غادي تقبض بيديك هاد الخديه، وغادي تحاول تنعس ظهرك بشويه باش تحاول تخري هاد لا كوربور هادي، باش الصدر ديالك يمكنلو يتحل، باش يمكن لك تنفس او ماكسيموم وتزيد في الراحه للذات ديالك.
يعني الا خاصك شي خديه اخرى تحت من راسك خدها وديرها. خاصك تكون مرتاح، خاصك تكوني مرتاحه في هاد لا بوستور، سواء كنتي امراه او رجل. وخلي لي زيبول ديالك، الكتاف ديالك يطيحوا في الارض واليدين ديالك يطيحوا في الارض بحال كانوا تقال. يعني غادي تاخد واحد التنفسات، وملي غادي تخرج النفس من النيف ديالك غادي تحاول تزيد في داك الثقل ديال الذات ديالك، بحال كتخلي الذات ديالك كامله طيح في الارض، بحال كتحط واحد الصاك ثقيل في الارض. وخذ وقتك كامل باش تنفس. خذ واحد 2 ولا 3 ديال التنفسات، والتفكير ديالك خاص بهذيك اللحظه اللي غادي تخرج النفس من المنخار ديالك، وغادي تحس بداك الثقل اللي كتزيد في الجسم ديالك. خلي الوجه ديالك مطلوق، العينين ديالك مطلوقين. بقى كتنفس وغادي تحس بهاد لا ريجيون ديال الكرش ديالك والصدر ديالك. ملي غادي تنفس وغادي تحس بهاد لا ريجيون هادي، كتحس بواحد لو موفمون، بحال واحد التحرك، بحال هاد لا زون كامله كتكبر. خذ وقتك باش تدخل النفس للجسم ديالك، وحس بهاد لا فاس هادي كامله ديال الجسم ديالك كتكبر. خذ مازال 2 ولا 3 ديال التنفسات. الا كانت هاد لا بوستور، الا كانوا رجليك اون بابيون وحسيتي بلي هونش ديالك شويه كيضروك ولا الركابي ديالك، يمكنلك ترجع شويه رجليك اللور، يمكنلك كاع تطلق رجليك بجوجهم. خلي لا كونسونطراسيون ديالك على التنفس ديالك. ملي غادي تنفس لا بروشين فوا، حاول تاخد l'air au maximum. حاول تنفس الجهد ديالك الماكسيموم، ومن بعد خلي داك الهواء في لي بومون ديالك، في الريه ديالك، خليها 2 ولا 3 ديال لي سكوند، ومن بعد خرج النفس وعاود خلي الجسم ديالك كله يرتاح تقال في الارض. ملي تنفس عاود تجي، خذ الوقت ديالك، خذ لانسبير، سير الماكسيموم دو لانسبير، عمر لي بومون، وخلي شويه ديال هذاك النفس في لي بومون ديالك، ومن بعد يمكنلك تخرج النفس. خذ مازال واحد 2 ديال التنفسات في الريتم ديالك. خذ وقتك، الوقت ديالك. خذ مازال واحد التنفسه كبيره طويله، خلي الهواء في لي بومون ديالك او ماكسيموم، ومن بعد يمكنلك تخرج النفس. يمكنلك تنفس طبيعيا، غادي تحس بالجسم ديالك، تحس بالذات ديالك، تحس بالراس ديالك، تحس بهاد الراحه اللي انت فيها، اللي نتيا فيها.
كانوا رجليك في الاول درتيهم اون بابيون، غادي تجيب ركبه مورا الاخرى غادي تعاود تطلعهم. الا كانوا رجليك مطلقين غادي تنيهم وغادي تحط رجليك في الارض وغادي طيح الجسم ديالك على الجهه اللي كتفضلها، اليسريه ولا اليمنيه، وتحط راسك فوق يديك، تجيب الركابي ديالك تجاه الجسم ديالك وغادي ترتاح في هاد لا بوستور. بقى مع الاحساس ديال الذات ديالك. خلي عينيك مسدودين وحاول تجلس. حاول تاخذ البوستور اللي هي مريحه لك وانت جالس في الارض، سواء رجليك كروازي ولا رجليك مطلوقين لقدام. خلي يديك فوق ركابي ديالك. دابا غادي تهز يديك وغادي تحط لي بوم ديالك انصومبل، بحال غادي تلصق اليدين ديالك وحده مع الاخرى، وغادي تجيب الصبعان الاولين تجاه الصدر ديالك وغادي تطلق الكتاف. طيح راسك تجاه الارض، خلي عينيك مسدودين وليني بحال كتشوف تجاه يديك، خلي عينيك مسدودين. غادي تحس مازال بالجسم ديالك وهاد الراحه ديال الجسم ديالك، وغادي تحاول تخلي هاد لا سensation ديال هاد الراحه في الجسم ديالك وماكسيموم حتى الاخر ديال النهار ديالك، بحال كتواعد راسك باش تبقى عاقل على هاد الراحه ديال الجسم ديالك. غادي تاخد تنفس وغادي تطلع راسك بشويه حتى تلقى راسك فوق السلسول ديالك. ممكن لك تخلي عينيك مسدودين ولا محلولين. شكرا على الانتباه، شكرا على لا براتيك. جيسبر نعاود نشوفكم بيانتو ان شاء الله. تهلاو في راسكم. شكرا.